Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. انا اليوم جيت بواحد لا فيديو اللي هي جديده. ماشي اون لوسون، دونك ماشي بحال لي فيديو اللي ديجا سبقوا. بزاف ديال الناس طلبوني انني ندير هاد لو جونغ ديال لي فيديو، حيت لا بلوبار قال لك عندهم دي بروبليم افيك لا لونغ فرونسيز، عندهم مشاكل مع اللغه الفرنسيه، كيقول لك انها اون لونغ تري كومبليكي، معقده بزاف. كيقول لك اون لونغ فيها بزاف ديال القواعد، فيها بزاف ديال المشاكل. يعني الاغلبيه قال لك بلي راه كيلقى فيها مشكل وما عزيزاش عليه اللغه الفرنسيه. يعني كيفضل انه يتعلم لونجلي وما يتعلمش الفرنسي. انا اليوم جيت باش نعطيكم كيلكو زاستوس، شي نصائح لانهم يخليوك تتعلم لا لونغ فرونسيز، تتعلمها وتبدا تحاول انك تبغي اللغه الفرنسيه. اول حاجه خصني نعرف الا بغيت نهضر en فرونسي شنو خصني. دونك pour parler français شنو خصني ندير ولا شنو خصني نتعلم، باش خصني نبدا. يعني اي لغه بغيت نتعلمها، ماشي غير الابار الفرنسي، يعني اي لغه بغيت نتعلمها خصني بيني وبين راسي نورغانيزي شي حوايج، خصني نرتب شي حوايج في راسي. اول حاجه هو كيفاش غادي ندير، شنو خاصني اكزاكتومون في هذه اللغه، شنو خاصني نتعلم اكزاكتومون فيها. Donc commencer à apprendre les notions de base. Les notions de base هما القواعد الأساسية ديال اللغة الفرنسية. أول حاجة هما les activités de langue. Les activités de langue فيهم grammaire، فيها orthographe، conjugaison. هادو هما الركائز ديال اللغه الفرنسيه. دونك لا غرامير هي القاعده الرئيسيه بعدا ديال الفرنسي. دونك اول حاجه خصني نبدا نتعلم هي لا غرامير، من بعد ندوز شويه لورتوغراف، من بعد لا كونجوغيزون. ثاني حاجه هو لو فوكابولير. لو فوكابولير هو الرصيد المعرفي ولا الرصيد اللغوي اللي كيمكنك انك تهضر مع الناس، كيمكنك انك تفهم الناس اش كيقولوا، وكيمكنك انك تجاوب مع الناس. هذا الرصيد هذا المعرفي ولا الرصيد اللغوي منين كيتكتسب؟ دونك كيتكتسب من الممارسه اليوميه ديال اللغه. باغ اكزومبل انك تكون كتفرج في دي فيلم ولا كتصنت ليها، يعني كتحاول انك تجمع واحد الرصيد لغوي، رصيد معرفي ديال هاد لا لونغ فرونسيز. لا troisième chose، ثالث حاجه عندنا هي لا prononciation. لا prononciation هي طريقه النطق ديال الكلمه، اخراج الحروف اون فرونسي. منين كيخرجوا دوك الحروف المخارج ديالهم، كيفاش غادي نخرجهم، كيفاش غنطق بلو مو. هاد لا prononciation كتكتسب من بزاف ديال الحاجات، من بينها écouter des gens qui parlent en français. يعني انك الا كان في لونتوراج ديالك الناس كيهضروا بالفرنسي، راه اوتوماتيكمون سيغمون كتعرف انت تنطق بالفرنسي، يعني كتعرف تخرج دوك لي مو اللي كتسمع. كاينه طريقه اخرى اللي هي regarder des films en français. دونك من الاحسن الى لقى الواحد يتفرج الافلام بالفرنسي، ماشي مشكل انه يقرا لا ترادكسيون باش يفهم علاش كيدور داك الفيلم. مي سيغمون في الاخر ديال الفيلم غادي يلقى راسو انه اكتسب واحد 5 حتى 6 ديال الكلمات وعرف شنو هما المرادفات ديالهم اون عرب. كاينه لا troisième chose اللي هي essayer de parler vous-même en français. يعني ما كاين ما احسن من انك تبراتيكي لا لونغ. اي حاجه بغيتي تتعلمها خصك تطبقها. دونك الا لقيتي انك تدوي اون فرونسي، ماشي مشكل انك ما تنطقش مزيان، ماشي مشكل انك دير دي فوت، ولكن باش ما لقيتي تهضر بها، هضر واخا حتى مع راسك. يعني ماشي ضروري انك تلقى الناس اللي تدوي معاهم. دونك tu peux pratiquer ça toi-même. من بعد ما عرفت باش خصني نبدا الا بغيت نتعلم لا لونغ فرونسيز، غندوز دابا ونسول راسي علاش انا بغيت نتعلم هاد لا لونغ. اي لغه بغيت نتعلمها خاصني
نشوف السبب، خصني نعرف علاش، شنو هو الهدف ديالي، شنو هو لو بوت من انني غادي نتعلم هذيك اللغه، علاش انا باغي نتعلمها. الا كان عندي واحد الهدف بغيت نوصل ليه، يعني كنقدر انني نتمكن من هاد لا لونغ فاسيلمون. دونك بوركوا بارلي فرونسي. اول حاجه pour communiquer avec les gens. communiquer هي انني نقدر نوصل الفكره ديالي، نهضر مع الناس ونفهمهم اش كيقولوا. دونك حنا لو ماروك est un pays francophone، يعني ان الفرنسيه تفرضت علينا، هي اللغه الثانيه ديالنا، مفروض علينا. دونك بزز مني خاصني نتعلمها باش انني نفهم الناس اش كيقولوا وندوي مع الناس، ولانها هي لا لونغ الثانيه عندنا خاصني، مهم انا مجبر انني نتعلمها. السبب الثاني عندنا هو بور باسي ان انتروتيان، يعني لا بلوبار الا ما قلت كاع كلشي، كاع لي زونتروتيان اللي عندنا اللي كندوزو هنايا في الماروك كيدوزو بلا لونغ فرونسيز. يعني سي جو فو ريوسير ان انتروتيان جو دوا ميتريزي بيان لا لونغ فرونسيز، خصني نكون متمكن من اللغه الفرنسيه باش نقدر انني ندوز ولا نتجاوز ولا ننجح في داك الانتروتيان اللي بغيت ندوز، سواء ان انتروتيان دومبوش سواء ان انتروتيان ديال القرايه، ماشي مشكل. يعني لي دو، سواء انني بغيت نخدم سواء انني بغيت ندفع شي ايكول ولا شي حاجه، كيدوزو ليا ان انتروتيان اون فرونسي. ثالث حاجه pour l'enrichissement personnel، يعني كاين فينا اللي غيبغي يتعلم هاد لا لونغ فرونسيز فقط باش يتسمى انه كيهضر اون فرونسي، يعني ما عنده حتى هدف، ولكن الهدف الوحيد ديالو هو انه يتمكن من هاد اللغه ويولي هو كيعرفها بينه وبين راسو، بغا يكون كيهضر اون فرونسي. كاين واحد لو بروفيرب اون فرونسي اللي كيقول كونط اون فو اون بو، سيتادير منين كتبغي شي حاجه راه ضروري ما توصل ليها، كيمشي لواحد ايتاب باغ ايتاب et à la fin il va réussir. Donc après cette vidéo là غادي نبدا كنحط ان شاء الله دي لوسون اللي هما pour les débutants، غنمشي étape par étape pour les débutants. D'accord? Merci pour votre attention. Au revoir, à la prochaine vidéo.